السلام عليكم. الا خدينا الداله اف لاكس كتساوي اكس او كاري ودرنا لها الاشتقاق كيف ما الحلقه الفايته، غنخرجوا في الداله اف بريم لاكس كتساوي 2 اكس، نوضوا نسميوها الداله الجديده بالجي لاكس ونديروا لها حتى هي الاشتقاق، فغنخرجوا في جي بريم لاكس كتساوي 2 لحقاش داله خطيه، ونوضوا نسميوها الداله الجديده ب اش اكس ونديروا لها حتى هي الاشتقاق، غنخرجوا في اش بريم لاكس كتساوي 0 لحقاش داله ثابته ونسميوها ال اكس. ديك جي ل اكس هي الاشتقاق د اف لاكس، يعني اف بريم ديال اكس، وديك اش ل اكس في الاصل هي الاشتقاق نتاع اف ل اكس، يعني اف بريم ل اكس لكل بريم واللي هي المشتقه الثانيه او اف سكوند، وهذيك ال اكس في الاصل هي الاشتقاق نتاع اف ل اكس، يعني المشتقه الثانيه اف سكوند لكل بريم واللي هي المشتقه الثالثه. دابا الا بغيت ندير المشتقه الرابعه والخامسه والسادسه والمشتقه ال20، واش تيخصني نبقى نكتب اف وحدها 4 ديال الشرطات او اف وحدها 20 شرطه؟ ما بلانش. وهنايا خص ولا بد تكون شي كتابه اكثر عمليه من هذه الكتابه. اولا كاينه الكتابه اللي كتبدل فيها الشرطات بالعدد ديالهم بين قوسين بحال هكا قدامكم، وبالطبع اف ديال 0 هي الداله العاديه واللي تعني انها مشتقه 0 مره، يعني انها غير مشتقه. وكاينه ايضا كتابه اخرى، فبما انني نقدر نكتب اف لاكس كتساوي y فنقدر نكتب المشتقه ديال اف على شكل ديد y على ديد اكس بدلا من الكتابه السابقه، واللي تعني انني تنشتق المتغير اكس اللي كاين في y، وفي الاشتقاق الثاني تندير دي مربع ديال y على دي اكس مربع، يعني تنشتق y جوج مرات هي والمتغير اكس اللي فيها، وفي الثالث كندير هكا كيف ما تشوفوا وانت يا طالع. صراحه هاد الكتابه تنفضلها اكثر من الكتابه الاخرى. علاش؟ لحقاش تقدر شي مرات تطيح في شي داله متعدده المتغيرات، يعني ما فيهاش غير مجهول واحد اكس ولكن تقدر تلقى حتى شي مجهول اخر زد بحال هذه اللي قدامكم. وهنايا منين تيطلبوا منك تشتق الداله تيطلبوا منك تشتقها على حساب واحد من دوك المجاهيل وتثبت المجهول الاخر. ها انت الا قالوا لك اشتق الداله بالنسبه لاكس غتمشي تشتق اكس وتعتبر زد عددا ثابتا وتتعامل معه على هذا الاساس، والا قالوا لك تشتق الداله بالنسبه لزد غتمشي تشتق زد وتعتبر اكس عددا ثابتا وتتعامل معه على هذا الاساس. وفي هذه الحاله من العبث تكتب اف بريم ديال اكس زد لحقاش هكا ما باينش ان متغير اشتقيتيه في هذه الداله، لهذا كنستعملوا الكتابه ديال دلتا y على دلتا اكس الا بغيتي تشتق المتغير اكس في الداله y، او دلتا y على دلتا زد الا بغيتي تشتق المتغير زد في الداله y. لاحظتي اننا درنا واحد الدي معوجه واللي تترمز الى الاشتقاق الجزئي، يعني اننا اشتقينا غير جزء من الداله وماشي الداله كامله، واللي هو اما اكس واما y في هذه الحاله. هادو كتابات اخرى لهاد المشتقه الجزئيه، راه ما تخير لي مع راساتك. وشفتي ديك اكس صغيره اللي لتحت تتعني داكشي اللي في بالك، وهو اننا اشتقينا غير داك الجزء واللي هو اكس. الا بغينا زد تنبدلوا اكس بزد ونبداو الحساب. سهله ياك؟ ولكن يلا ما حدنا تنخدموا غير متغير واحد، فاكتبها كيف ما بغيتي وكيف ما كترتاح فيها. وهذا ما كان، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.